كما شفنا لي برودوي امبوزابل دابا غنشوفو لي شارج ديديكتيبل. اول حاجه غنبداو بها هما لي كونديسيون دو ديديكتيبيليتي ديال لي شارج. Pour qu'une charge soit déductible, certaines conditions doivent être réunies. La condition, elle doit être comptabilisée. Une charge non comptabilisée à l'exercice qui les concerne, il ne sera pas déductible, même s'il est déduit d'une manière extra-comptable. باش تكون واحد لا شارج ديدكتيبل يعني قابله للخصم خصها تكون دارت لها لا كونطابيليزاسيون في ليكزيرسيس ديالها. دونك البروميير كونديسيون هو لا كونطابيليزاسيون. Deuxième condition, elle doit être engagée de l'intérêt de l'entreprise. C'est-à-dire elle doit être liée à l'activité de l'entreprise, sont donc exclues la déduction de toutes les charges supportées pour répondre aux besoins personnels de l'entreprise ou bien de ses associés. يعني أي charge ما عندهاش علاقة بالactivité de l'entreprise أو لا engagée ماشي في l'intérêt de l'entreprise كتكون exclue من la déduction. Donc deuxième condition هو la causalité. Elle se traduit par une diminution de patrimoine. Une charge qui se traduit par une augmentation de patrimoine بحال les charges d'entretien et de réparation. تيقول لي في هاد لي شارج مثلا كو لونتربريز دارت واحد الشونجمون ديال الموتور ديال شي فواتور يعني بدلات الموتور ديال الطوموبيل. لو في ديال انها تبدل الموتور ديال الطوموبيل هادي سيت اون شارج اللي غتاوغمونتي ليا لا دوغي دو في ديال ديك الفواتور اي بار كونسيكون غتطلع ليا الباتريمون ديال لونتربريز. دونك هاد لا شارج se traduit par une augmentation de patrimoine. فعاود ما نكونطابيليزيها في لي شارج نديرها في لاكتيف ايموبيليتي يعني بحال لونتربريز بحال لونتربريز شرات واحد الفواتور اوكازيون. دونك هادي سي اون شارج نون ديدكتيبل. علاش؟ حيت سو ترادوي باغ اون اوغمونطاسيون دو باتريمون. الكونديسيون الثالث هو لانسيدونس يعني خص هاد لا شارج تكون عندها واحد لانسيدونس على الباتريمون دو لونتربريز ما تكونش كتاوغمونطي ليا الباتريمون دو لونتربريز. il doit être réel يعني بليس كو هاد لي 3 كونديسيون كاملين خصها تكون ريال يعني ماشي لونتربريز كتشري دي فاكتور في النوار ودير لهم لا كونطابيليزاسيون غير باش تاوغمونتي لي شارج ودير دي زيكونومي على الياس. لا خصها تكون ريال. c'est-à-dire que هاد لا charge doit correspondre à une charge effective يعني لا réalité. السانكيام كونديسيون هو الغاتاشمون à l'exercice يعني باش تكون une charge déductible خصها تكون rattachée à son exercice. Une charge est déductible si elle est rattachée à l'exercice au cours duquel elle a été engagée. Donc, principe de rattachement. هاد لي كونديسيون مهمين بزاف خصكم تعقلوا عليهم تحاولوا تفهموا لا لوجيك ديالهم حيتاش باغ لا سويت الا شديتوا هادشي وفهمتوا هاد لي كونديسيون ما كنظنش تلقاو مشكل في لي شارج ديجا هادو هما باش يعني هذا هو الغيزونمون ديال لي شارج ابري في لي زيكزارسيس. اي شارج تحطات comptabilisé عندها واحد lien مع l'activité de l'entreprise. Il ne se traduit pas par une augmentation du patrimoine يعني réel et rattaché l'exercice ديالها ما كيكونش فيها مشكل. اي شارج ما كتحترمش واحد من هاد لي كونديسيون كتكون فيها مشكل et par conséquent كتكون غي انتيغري يعني ما عندش لونتربريز الحق تنقصها.